السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شو الأخبار يا شباب؟ إن شاء الله كلكم منيح. اليوم جايب لكم ماينكرافت، خلينا نبلش. طيب يا شباب، آخر التحديثات، ركبت مودين ثلاثة. أول إشي طبعا بتشوفوا اللعبة غريبة لأنه ركبت كم إشي، ومن ضمنهم هذا ال mod الفرن الكبير. طبعا بعمل فحم فيه، مفيد للفحم، مفيد لأشياء كتير. وطبعا نزلت كهف، خليني بس اجمع دولي. حلو. نزلت كهف، ثواني بس، خلص كل شيء خليني احط. نزلت كهف، جبت diamond كتير، حرفيا حصلت diamond كتير بالكهف. ركبت هذا اللي بيجيب لي. بننزل كهف اخر اشي او مش اخر اشي، بنص اللعبة بورجيكو، او اول اشي بننزل كهف عشان اورجيكو. المهم، صار معي حديد منيح، صار معي اشياء منيحة، وان شاء الله. وطبعا جبت، زي ما انتم شايفين هذا diamond وسيف diamond، بس ادعى diamond لسه ما تطورناش معانا على الحديد. هدلاك تكسروا اللي كانوا معي قبل. من كتر ما تبهدلت، حرفيا تبهدلت والله. كل ما انزل كهف، يا الله مكره ال creeper، كريه الف. طبعا هذا الدرع اللي معي يتكسر، وفي هذا الجديد بده يتكسر لسه، لازم اصنع كمان واحد. هون جبت حبال كتير طبعا من الكهوف، من العناكب، قعدت اكسر بالسيف. وجبت هذا الاشي، هذا قتلت ناس غريبين معاهم سكينة بيجوا بيطعنوني. موضوع حرفيا غريب كتير. وايش كمان جبت؟ خليني اورجيكم اللي برا حاليا. المزرعة، جبت اشياء للمزرعة خصوصي في حالة انه طبعا هذا الاشي الغريب هذا للمزرعة حرفيا. بس ليش نايم قاعد برج؟ سقعان، حرام، هو مش حرام، سقعان مش عارف. وانت what نايم؟ ليش نايمين؟ ولد قوموا اشتغلوا. ولد ليش نايمين؟ ايش مالهم؟ ليش هيك؟ ما فهمت what ايش؟ ايش مالهم؟ طيب هدول اوتوماتيك هدول بيجمعوا لي زي ما انتم بحط chest ات. okay هذا واقف على ال chest. anyway يعني خليني اورجيكم هوني بجمعوا لي اشياء لحالهم، الزريعه بياخدوها بجمعوها، بس مش عارف ايش مالهم. بورجيكم، خليني بالمره اورجيكم طريقه صنعها. نجيب هذا، اعمل لحظه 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 لحظه، اليقطين وينه؟ ثواني اجيب يقطين لانه مش عارف مش راضي ينصنع. ثواني ثواني نجيب يقطين. طيب يا شباب رجعنا، جبت 5 يقطين و5 قمح، هلا صنعتهم من فوقها. خلينا اورجيكم كيف صنعها. بتجيب هذا هيك، لا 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 تجيبش العيد، تجيبش العيد، مش من اولها الواحد بيجيب العيد. طبعا اليقطين لازم يكون وجه. بتجيب هذا القمح هيك what هي، ليش مش راضي ينصنع؟ ايش في هدول؟ ايش مالهم؟ انكسر. okay okay جبنا العيد شوي، مش عارف ليش مش راضي ينصنع على حظي. what ايش مال ال mod؟ ال mod خرب؟ ايش فيه كابتن؟ طيب يا شباب anyway بدي امسح ال mod وارجع انزله بس بعدين. المهم شفتوا وظيفة هدولي، خلينا نروح هلا بالمهم. خليني بس ارجع هدول فوق. كول كول حلو، حطيت يقطين يزرع اكتر واكتر. طيب حط هدولي حاليا. اول اشي ننزل كهف ولا نروح قرية؟ لانه باقي الحلقة ناوي اروح صحيح المستعمرة، والله ما نسيت اعمل فيها شيء، ونسيت برضه والله. انا اليوم نازل انسى انا اليوم. هوني جبت هذا وجبل لي diamond، وايش بده كمان؟ ثواني بس اشوف. وين راحت الكتاب السحري هذا؟ ليش اوه اوه كتاب بس easy جاهز. اعطيني كتاب واحد. ايش عم بعمل والله ما انا عارف. حلو nice، اخيرا جبناه. حلو هذا بتمناه من الاول عشان اطور اغراضي. شوف انا بطور هذا 30 حبة 10، ناخذ اللي بالنص 10 او 30. حماية من الكسر، كيف هي حماية من الكسر؟ والله كويسة. شوفوا شوفوا خلينا نحوش HP بعدين نجيها، احسن اشي يعني. اسبنت عند القاية. اسف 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 بشرفكم. ايش؟ اوه كيف عندكم حديد؟ طبعا شفتوا الاشي. بلي خلاص يا كباتن. What؟ ايش يا زلمة؟ ايش في حبيبي؟ كفو اضربه يا زلمة، صلوا لي على النبي. قاتل امكو اذيكو، ايش في كل والله انتو شوفوا بصراحة والله ما بقدر لكم. حبيبي ايش في هون؟ هدول كيف كباتن؟ What the what the ايش في يا زلمة؟ ايش في كل هدولي؟ شو بيعملوا هدول كلهم؟ كيف هدول؟ يلعن ام الحقد، يلعن ام الحقد اللي فيهم. يا اخي الشكل وانا شكلي ما منهم كله بضحك. وحقدين مشخصنينها. اوف يا الشخصنة. طيب خلص خليهم بالمي زي الكلاب وانا الف من هوني. هادي ايش فيها الخيام؟ لحظة واحدة، والله البنفسجي هذا ديم حلو. اوه ايش لها؟ اوه وصلتوه، كفو عليكم. طيب شباب what the في اوه ايش هذا؟ فوز farm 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 اظن اسمه راس skeleton. اعطوني اياه، انا بدي اياه. ولد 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 عندهم loot بالهبل. خليني اكسر هذا كمان الحديد. شباب شباب صلوا على النبي، صلوا. عارف انه ها الموضوع وانا ها كمان، كلنا ها في عندكم. طيب طخش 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 يا ابن ال، ليش انت ابن وسخة؟ في شفت كمان عندكم ذهب. اوه skeleton، انت طالع من الخيمة هلا. خلص يا ابن الوسخة خلص. ايش في؟ صرت ملطش. ول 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 إيه كابتن ملطش صرت خلص. اح اح اح. لعبوا علي. السلام. طب واحد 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 كباتن من شان الله، واحد واحد. كفو اضرب بعض اضرب بعض. الكتيبة، العيلة الكريمة كلها دخلت عندي. Nice عيلة. العيلة الكريمة كلها دخلت عندي. طيب يا ولاد منين بيسبنوا؟ لسه جاي عم بحكي ابن امه يضل. طلعوا قديش ال level صار؟ 4. حلو حلو، دمجوا دمجوا حالكم، دمجوا حالكم كباتن. يا حبيبي منين بيجوا؟ والله يعني قتلت منهم كتير ومتت كتير طبعا بدون ما احكي. Okay الدرع عندي قرب ينكسر من الحرب. كفو كفو كفو، حلو كفو. يا كابتن من وين اجوا؟ كابتن من وين اجوا؟ والله عن ابليسكم. ايوه زومبي كفو كفو عليهم يا زومبي. احنا المفروض نكون بايد واحدة ضد الزومبي يا متخلف. في skeleton بضرب علي كمان. طب انا مش فاهم انا ايش عامل، ايش عامل لامك تضرب علي؟ لازم صنعت كمان درع. اوه هلا والله. Okay نقص مش مشكلة. انت قتلت هداك وجاي عندي يا ابن الوسخة. هياخد لك ام التخلف. يلا بس عدي يا بنت الوسخة. ووو! Nice. هلا بقدر الوت براحتي. Okay هذا اخذته عن طريق الغلط. بس يا دي الها تعدتهم. وين امه هلا هذا؟ What في كتير لسه. ايه ليش لا ناخذ تحلية؟ اسف اني قتلت امك. بس ولد يلا. حرام عليكو، بدي اروح على البيت وارجع، بدي اروح على البيت وارجع، اروح على البيت وارجع. عدنا من يا دي الها. تكفى قول لا. اوه نسيت اصنع. بقول انا ايش نسيت؟ نسيت اصنع يا انت كابتن وكل شي. يا حبيبي من وين بتيجوا؟ طلع مقطعهم. اوعى تقول لي بس اروح بيسبنوا او من وين بدهم يسبنوا؟ فيش لهم spawn. خلص please please انا ببلزك قاعد. اوه عندك حول بال aim. والله عندك حول ابن كلب. اوه جابني يا اخي. السيف ال diamond حاسه فاشل كتير، او هم OP وايا وايا بزيادة. طبعا هذا البيت ايش؟ What؟ ايش ها؟ وين؟ كيف كيف ها؟ What the، ايش هذا الاشي؟ ثواني، والله في loot بالهبل. اطلع. اوه كنت عارف انه في، اكيد بده يكون. ايه okay في واحد كبه. تعال هوني، جايك، يلا ها جايك. Okay حلو، اخذنا منه اشي منيح. هذا اجاك مندفع. وين رايح كابتن؟ كابتن عمين بتضرب؟ اوه انت بتضرب إيه خلفي، انت بتضرب حلو. إيه عندك كمان no scope، بدون aim، بدون ما تأيم تضرب. والله nice. بالخيام شكلهم. اها إيه. يا ابن الوسخة منين طلعت؟ في واحد هناك شايفينه؟ وين اللي ها اللي معصب هذا؟ ايش؟ What؟ هذا ايش؟ في هون صندوق. والله ارحب، كل شي باخذ، ما عنديش اي مشكلة. بقول ايش لا. اوه اوه هذا محل ما متت يا عمي. هدول عندهم loot بالهبل. اقول لك بس ارجع هوني، بس ثواني نشوف هذا. ولا اقول لك ارجع ارجع على البيت، ارجع باقصى سرعة عندك. هذه البطاطا مطبوخة حلو. وعدنا لكم من جديد، الها موجودة. انا من هون كنت، هذا الضال البيت اللي انا دخلته. Nice، وهذا اللي عنده loot شكله بالهبل. طب اذا بطلع هذا مين؟ ايش بيعمل؟ What؟ قلب علي. كم واحد هدولي؟ Oh shit، منيح ما طلعتوا. ب respawn طلع كابتن. اوه طلع مليان ناس زيه. طب وين هو هلا؟ هذا respawn تاعهم؟ ايش فيه؟ مين الاصلي؟ ولد، مين الاصلي؟ كابتن، كابتن مين الاصلي لو سمحت؟ يعني مين الاصلي؟ اوه انت بتموتش؟ طيب بص بص بص، انا هعمل حركة حلوة قوي. اوه ايش هذا السيف اللي عنده؟ سيف من هذا الاشي. Okay انت كيف بدك تموت انت هلا يعني؟ والله ما انا فاهم عليك يا كابتن، بس شكلك مقلدش، والله ما انا عارف ايش قصتك. الله يستر عليك، هنا عن عرضك يا ولاد. يا اخوي هو اتدمر. هيو ايه حلو حلو حلو. هوت هوت خيان يا ابن الوسخة، خليني افرح. قتلت واحد منكو boss، شبه ال boss، هو اشبه. منزليش اشي ابن الوسخة. والله انه ما بيستحي، والله انه ما بيستحي. بس HP نزل لي. ابو لا ابو حياته. عرفنا جد جنني هذا الادمي. انو مش ادمي، هو الوحش mobs اللي هو مش عارف ايش اسميه. وين انا كنت؟ دخلت من هون صح؟ Nice. خد مشكلة بلوت، بصير عندي full بسرعة easy. جيب خشب عادي عادي، جيب كله. اوه جوعان انا، بقول ليش بطل يركض. طيب خلينا احرر هداك. وينه؟ وين كان؟ لحظة واحدة، هون فتحته. النار هاي ما جبتهاش انا. فيش عندها اشي. تبا لحياته، والله ما في اشي. احا ناشفة هوني. اوه ايوه ايوه، اوف والله ناشفة. طيب بص انت يا ابن الوسخة، ده انا هقتلك. اوه نفس الموضوع هذا. تتحركش احسن لك، تتحركش، نصيحة مني. شفت قتل، لا هيو respawn هذا. ودع الملاعب. Okay loot بخزي حرفيا. خد لحم الزومبي. Axe حديد بده يتكسر. خد الحديد، ها اعطيني titanium. ايش اعطيه؟ ايش هو ضل هذا الاسطوانة؟ بدل ايش اخدها؟ مش مهم كتير يعني بصراحة. خدها بدل الخشب والله. خلينا، اذا كان في loot برجع باخدها. هذه انا ما شفتهاش، صح؟ المنطقة هاي ما شفتهاش انا. إيه في باب من غادي، يعني ايش قلة الادب اللي فيه؟ او هون الباب، لا شفتها. okay يعني هذا ملوت وهذيك ملوتها على حسب ما، اوه هذيك مش ملوتها انا، وهاي هاي مش ملوتها انا. لحظة واحدة، اوه في شيستات هون. لحظة ايش في؟ ولد ولد ولد، ايش مال ابوه؟ مين انا مشخصن مشخصن ام ولا الموضوع هذا. nice. طيب لازم اروح على البيت هيك. يا كرهي كم ما رحت على البيت، مش طبيعي الموضوع. قد ما جبت له الى الجحيم. ولد، ها؟ هاي انا اللي كنت عنده بقول التحس مخي لوهلة وحدة. nice. طب الاسهم كانوا بنفس هاي. ايش قصة ابوها؟ ايش بتدفع بتعمل؟ شايف موضوعها غريب كتير. اوه هاي اللي بتشغل اغاني. لا مش هي اللي بتشغل اغاني. طيب خلصنا كل شي صح؟ الحمد لله، يعني رجعت مليون مرة ورحت مليون مرة. وادي تيتيت تيتيت مش ملحقة. تيتيت تيتيت تيتيت، انا جوعت. تيتيت جوعت. ايش الجوعات؟ من وين؟ من اي قاموس اجى جوعات؟ تكسرت المي، تكسرت المي. في واحدة متخبية هون. لا اضرام على الفاضي. هي اللي بحط فيها خليني اخدها. هاي اللي بحط فيها الموسيقى الديسكات. اخيرا اخيرا راح استعملهم. حرفيا باخدهم على الفاضي. قاي قاي المتخلفة. ايه ولد، لحظة واحدة، لوتت انا ولا لا؟ والله نسيت. God damn. إيه حرفيا انا ذاكرتي 0%، -1%، ونسيت وينه صح؟ ايش لها؟ إيه؟ في كمان بنات ولد، في كمان خيام؟ لحظة واحدة، في كمان خيام. ايش الها؟ منين اجت اصلا الها؟ هي what، وين هذا؟ كفو! مش حلوة. لا ايش كابتن، انا داخل لعبة رعب؟ ايش في؟ شو طا؟ بدي اشي حماسي. اعطيني 3 على الماشي. كابتن هو انتو كلكم نفس الاشي يعني؟ اوه nice، جايب 3 ديسكات 4 ديسكات نفس الاشي، نفس الاشي. اكنكوندا اسطوانة اغاني، والله نفس الاشي. خلينا هاي. طيب طيب يا شباب، يعطيكم العافية على المشاهدة. إذا عجبك الفيديو تنساش ال like، اشتراك، ونشوفكم فيديو تاني. Peace out.